أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل الذين يرجون ربنا خلقنا
بسم الله الرحمن الرحيم. لا وأنت حل بها لقد خلقنا ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه ألم فلقد حمل
وما بسم الله ألم نشرح لك صدرك ورفعنا وإلى ربك فارغب صدقت يا رب العالمين آمين يا رب العالمين صدق